شنو تقدر تفتح من مشروع ب100,000 فقط؟ تعالوا وياي خلينا نشوف. تعالوا خلينا نشوف. السلام عليكم. السلام عليكم. ضياء، اريد افتح مشروع ب100,000 المنظفات، شنو تقدر تجهز لي 100,000؟ موجود، شنو تريد بخدمتك؟ رحمة على والديك، هاي 100,000 جهز لي بيهن. هنا وبعد ما كملت القائمة تعالوا خلينا نطيها نشوف حتى يجهزون اياها. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. جهزنا القائمة. سهل. المشروع الثالث هو المنظفات. ماكو بيت ما يحتاج هاي المنظفات، كلور، فلاش، مزيل دهون مع طرضيات، ملابس، تاي، صابون، زاهي، هذين الشغلات مرغوبة وماكو بيت ما يحتاجن. كل اللي يطلبه من عندك ستوته وتفتر على البيوت. اما المشروع الرابع تقدر تفتح ملابس، كذلك تحتاج من عندك بسطية او ستوته وتوقف بالسوق. ملابس، ردي اصوركم فيديو ولكن لقيت اسلوب ابو المحل كلش مو حلو، فلهذا السبب ما سويت. تقدرون تفتحون ملابس ب100,000. اما المشاريع البقية على راي المتابعين راح احط لكم تعليقات وتقروهن. لا تنسون تسوون like ومتابعة حتى توصلكم فيديوهاتي. اي سؤال عندك كتبه بالتعليقات وانا ان شاء الله راح اجاوبك عليه. الى اللقاء.